اسمعوا يا الكراغلة، والله وبقيتوا تابعين سيرة المغرب وتابعين المملكة المغربية الشريفة. هي تتخرجوا لا حمر لا سبعة فرنك، انا قلتها لكم. من بعد ما غنساليو ان شاء الله معكم من الصحراء المغربية اللي راكم كتقولوا نتوما الصحراء الغربية، لانها فعلا كتواجد في الغرب ديالك. المهم داك الفتله ديالكم غندوزو معاكم لواحد البلاصة اخرى، وغنبقاو نديو لكم البلاد غير بشوية تتصدق البلاد مغربية كاملة. اسمع اسمع ونتلاقاو في الاخر. المغرب يتجه إلى فتح ملف الصحراء الشرقية التي تضم تندوف وتلمسان وبشارة وأدرار، وذلك بدعم من فرنسا التي تمتلك وثائق تاريخية تؤكد مغربية هذه الأراضي. كراغله كنتو هانيين، كنتو هانيين واكلين شاربين، واخا عايشين الطوابير وعايشين الازمات، صابرين وناكرين، معليش ماشي مشكل. نوضتو تنبشوا على الصحراء المغربية، ها حنا غندخل لكم الصحراء الشرقية، صافي كلشي ديالنا، هادشي اللي كاين. سامحوا لينا، الله يرحم الوالدين.